استاذ احمد عطله، حضرتك تابعت معانا التقرير. السؤال دلوقتي، حزب الوفد او كجزء من جبهه الانقاذ ايضا، انتم بتقيسوا الموضوع ازاي؟ ان هو الامتناع او اعلان مقاطعه هذه الانتخابات نوع من الاحتجاج على كل هذه الظروف من وجهه نظركم افضل من ان انتم تشاركوا في محاوله للتغيير؟ يعني منطق حزب الوفد في هذا الموضوع. يعني قبل ان اجيب بس هرد على بعض النقط اللي اثرها الاستاذ محمود. ان يريد تحميل المعارضه يعني النتيجه السلبيه لكل ما حدث من تخريب وقطع طرق وغيره. فكره الغطاء السياسي، هذا الكلام غير مقبول ابدا، لان انا منزل بمعارضه منظمه عشان اعمل مظاهره او وقفه احتجاجيه او خلافه، ولم يثبت ان واحد من عندنا ولا من عند كل المعارضه اللي هي الواضحه الصريحه اي فساد، ما كون واحد بقى احتج ولا غيره مش عرفني ده جاي منين. ده في بعض الاقوال بتقول ان الناس دي جايه، مش هقول من سين وصاد وعين. هذه الامور لما تثبتوا مين اللي عمل الكلام ده نبقى نقول مين اللي مسؤول عنه، والمسؤول عنه اولا واخيرا حتى لو كان اللي عمله هو العفريت هو رئيس الدوله الذي ترك البلد تتشقق 50 شق. انا كرئيس دوله جيت دخلت هي دي مصر فيها 50 تيار فكري. انا ان لم اكن قادرا على ان اجمع هؤلاء جميعا تحت مظله واحده، وأنا متمسك برأيي وبفكري وبأحلامي أن أنفذها على الوجه الذي أردته من الأول، طبعا سوف يتصادم معك الجميع. وبعدين المعارضة شافوا منك إيه حلو؟ شافوا منك إيه حلو؟ طيب ما هو كان في دعوات يا أستاذ أحمد، شافوا السباب على القنوات الفضائية، شافوا التشويه في العقيدة والدين وتشويه الصورة أمام المواطنين. طبعا المعارضة لا تقبل هذا الأسلوب من التعامل، الاستخفاف. أول امبارح الدكتور سيد البدوي والدكتور البرادعي بمبادرة من حزب النور مجتمعين في الرئاسة، ودخلت الحرية والعدالة وبتفاوضوا عملوا الجلسة الأولى والجلسة الثانية بيحددوا لها لسه جدول الأعمال، يبصوا يلاقوا ثاني يوم الرئيس جايب قانون الانتخابات ومنزله. طب ما الناس عندك اهي، ليه كده؟ ليه الاستفزاز؟ يعني كما لو كان يقول أنتم قولوا اللي تقولوه واحنا هنفعل نفعله، وبعد ما نفعله هقول بقى ايه؟ انت عايز توقف المركب وتحطني قدام سياسه امر واقع وترجع تقول لي هتشدني الى الوراء. لا يا سيدي الكريم، اجعلني اشارك معك في القرار من الاول وسوف تجدني كالصاروخ سباق الى نهضه الدوله. اعتراض النواب على مساله اللي هو الاعتصام اللي عاملينه في المجلس ليس علشان ايه اللي جوه القانون، علشان ان الرئيس طرحه بدون عرضه على المحكمه الدستوريه، وهو ما يجب ان يكون بروح الماده 177 من الدستور. هم ارادوا ان يعربوا عن رايهم، وده راي احزابهم، ان كان يجب بعد التصليح، انت مش عارف التصليح ده صح، ان يعرض المحكمه الدستوريه. ده هو يوم ليه ما بتريحش الناس؟ بس الدستور ما بيفرضش انه يرجع تاني للدستوريه. سيد الكريم هو لم يفرض ولم يمنع، بس الناس ممكن اديك فرض. الماده 177 بتقول ايه؟ ولا يمكن احداث او عمل رقابه لاحقه على هذا القانون بعد ما ينزل. معناته لو كان في غلطه لا يمكن ان ينظر اليها احد. طب ليه؟ عشان كده طب انا اقدمه للمحكمه الدستوريه التي رأت التعديلات، اقدم لها تاني وجيز هذا الكلام. طيب ما هو ليه؟ ما هو اللي حصل ان الدستوريه العليا لما رجعت القانون وفي ناس من القانونيين اللي اعضاء في مجلس الشورى قالوا احنا مش هنجتهد، ده ما فيش اجتهاد، ده احنا ملزمين ننفذ اللي جه من الدستوريه العليا لان ده هقول لك ما هو اعلى من ذلك. اللي حط الدستور بتاعنا ده هم اللي في مجلس الشورى النهارده. الجمعيات التأسيسية تقريبا معظمها موجودين في مجلس الشورى. مش جمعيه تأسيسية، مش عيب. لا انا مش بقول عيب، دول اللي حطوا الدستور، وهم دول اللي طلعوا القانون. ازاي انت اللي حاطط الدستور وانت اللي مطلع القانون وتجيب لي 12 نقطه خلاف في القانون مع الدستور؟ يعني ده معناه تخبط او معناه سرعه او معناه رغبه لكسر. طب ما انت عارف ان ماده العزل السياسي انكتبت غلط وتدل على معنى غلط. انت متخيل انك لما تيجي في القانون تقول واي من الدورتين التشريعيتين او الفصلين التشريعيين، لما تعمل كده خلاص هتمشي؟ لا، انت غلطت ولازم تتحمل نتيجه خطأك. ازاي يطلع من نفس المجموعه دستور وقانون فيه 12 خطأ مخالف في قانون واحد يتعلق بالحريه السياسيه؟ يعني تاني حاجه بقى، اما نتكلم في كل شيء ونقول المشروعيه، ادخل الى الصناديق واعمل، وبعد لا، مش معنى ذلك ان انا جوزتك بنتي مثلا انا بديها لك بنتي، ولكن مش معنى ذلك تعمل فيها اللي انت عايزه. لو ضربتها بكره هضربك زي ما ضربتها. ليه؟ لأن ده اسمها المشروعية. الصناديق يا اخوانا ما نقولش عليها الشرعية ابدا، الصناديق اسمها المشروعية. يعني ايه يعني ايه المشروعية؟ يعني الآلية التي توصل إلى
اعتماد اوراق من انتخبناه رئيسا للدوله او برلمان او طب ما هو ده اللي بيتقال لكم من هذا هو السيارات. الصندوق، هذا هو الصندوق. بعد ان يصل ويعتمد اوراقه تمام. كنسيبه الزواج اللي انا عملتها وعملت الفرح بالظبط، انتهى بقى ايه ما يسمى بالصندوق. اصبحنا امام الممارسه. هل انت بتمارس بالوجه الديمقراطي الاصح ولا بتتحجج في كل حاجه بالصندوق؟ انسى الصندوق. وبعدين هقول لك على حاجه، انا بقول لجماعه الحريه والعداله انا من حقي الا احترم المشروعيه. انا بقول له في قناه مصر 25 ليه يا استاذ؟ من حقي الا احترم المشروعيه. اقول لك ليه؟ لان جماعه الاخوان المسلمين لم تحترم المشروعيه في ان تقنن اوضاعها. هو المشروعيه مش معناها اوراق اعتماد؟ ليه الجماعه بتعمل في النور وفي العلن وتخرج حزب سياسي تقول الأذرع السياسيه لكذا ولا تعتبر المشروعيه شيء؟ بل ده ما هو اكثر من ذلك، هي تريد ان تصنع القانون على مقاسها.